غادي تزوجي ولا غادي تزوج قريب، تبع معايا هذا الفيديو حيت غنعطيك الوثائق اللي غادي خصوك الا كنتي مغربي باش انك تكاتب عند العدول le jour du mariage. الوثيقة الاولانية اللي غتحتاج انت ولا اللي غتحتاجي انت كعروسه اللي هي شهادة اداريه، اللي هي شحال هادي كانت كتسمى le certificat de célibat ولا شهادة العزوبه. غادي تاخذوها من عند المقدم ديال الحومه ديالكم ولا من عند الجماعة اللي نتوما تابعين ليها في المحل ديال السكنى. وثاني وثيقة هي النسخة كاملة ولا copie intégrale، غادي تاخذوها من المقاطعة اللي تابعين لها نتوما وغتقول لهم خصها تكون فيها la mention خاصة بالزواج. ال troisième document هو la CIL légalisée، يعني بطاقة التعريف الوطنية تكون légalisée. le quatrième و le dernier اللي هو certificat médical خاصة بالزواج. غادي تمشيو عند الطبيب ديال الحومه، d'accord، خصو يكون ضروري un médecin اللي هو في l'hôpital public واللي عندكم تطلبوا منه شهادة طبية اللي تكون خاصة بالزواج. هادو هما اربعة ديال les documents ضروريين اللي خصك توجديهم ولا توجدهم نتايا الا كنتي قريب انك تزوج. وما تنساش عندك l'application gratuite mariage.io باش انك تقدر توجد عرسك، وعندك la liste de tâches كاملة لداخل. نتلاقاو ان شاء الله فيديو قريبه.